اي احد ياذي قلبي هذا delete direct. يعني ايش كثر عندك عادات سيئه، يعني انا بس ما بقول قدام الناس. كلميني عن تجربتك بالحب وشلون ما حالفتك الحظ. بصراحة مع فاطمة الصفي وحمد اشكناني، الليلة 9 بتوقيت بغداد على MBC العراق.